بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة ما شاء الله دوی د تنګيري ما شاء الله او تاسو دې اواز ته وګورئ الله پاک دې پکې مزید برکت واچي الله دې ول مزید حسن او خوږوالی ورکي ما شاء الله ما شاء الله دغه داد ورکوي خو په تیزه وغي ما شاء الله ما شاء الله ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة سبحان الله وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد ما شاء الله هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا
إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. ما شاء الله، بارك الله في عمرك وصومك وصحتك. وهل أتاك حديث موسى وهل أتاك حديث موسى صدق الله العظيم.